أبيات حزينة للملا أبو جعفر السيري رحمة الله عليه. يستاهل الرحمة أبو جعفر عميد المنبر. تقول أنا بعيني شفت نارين لكن نار أشد من نار. نار حرقت خيبتنا ونار حرقت باب الدار. واسمع بها تنادي أنا زينب أنا زينب اليحجون عني سلت المصايب ما سلني. وثبتنا الله على ولايتهم والبراءة من أعدائهم والصلاة على محمد وآل محمد. تفضل الصحة من أمي رادودنا من الله راشد الله يسلمك. إن شاء الله يخليك لعيالك حبيبي.